السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة تابعنا مع بعض وشوفنا الحلقتين اللي عدوا التنظيف والصنفرة الأول. بعد كده عملنا المعجون بتاعنا واشتغلنا. النهاردة اهوت ده بعد ما سحبنا الشغل كله معجون، رجعنا ردينا عليه تاني بعد ما بتسحب السكة الأولانية. في أماكن بتخس زي مثلا حتت غويطة وكده، فبترجع تلقطها تاني بحيث ان انت بعد الصلة او بعد الوش اللي هتديه بعد كده سواء صلة او بوليستر ما يبانش معاك اي حاجة تاني، او نقلل على قد ما نقدر. يعني حتى بعد الصلة او بعد ما تدي البوليستر برضه هترجع تلقط تاني، بس يكون تلقيطك خفيف. كل ما المعجونة تكون قبل البوليستر او قبل الصلة بيكون افضل ان هي تشرب معاك الخامة اللي انت هتحطها. يعني مثلا الكعبيل زي دي بتبقى غويطة، بنرد عليها مرة واتنين تمام زي كده علشان خاطر تمص معاك الخامة وتديها متانة اكتر، عشان تيجي في الاخر ما تضطرش انت تلقط تاني قبل التشطيب، او يبقى طلقتك على قد حاجات بسيطة جدا، حاجات ما تذكرش فما تأثرش معاك في الشغل. فدايما خلي المعجون بتاعك قبل الصلة البروتان، مش على الخشب. يعني احنا طبعا ادينا الاول وش بروتان، وش محترم. بعد كده لقطنا، واللي عايز يتسحب يتسحب زي النجارة مثلا، زي الشبابيك وكده. باب زي ده مثلا مسحوب كله. بعد كده هنصنفر اللي هي التصفية ان شاء الله، وبعد كده هندي وش بروتان تاني، ولو في اي تلقيطة ظهرت تاني معانا برضه هنلقطها تاني. هنا الحلو اهيت. الحلو اكتر حاجة بتاخد مجهود في شغل الاسطر او في اي شغل عامة. دايما الكل بيهرب منها، دايما الكل بيهرب منها لانها متعبة. هنا مثلا كان في فوارق بين الخشب وبين التيب، طبعا بنقفلها كلها بالمعجون علشان تشرب الخامة ويانا وتدي لها متانة، بحيث لما نشيل التيب بعد كده يبقى الجزء اللي هنا شارب الخامة بتاعته، مديه متانة وقوة، يستحمل المية، يستحمل اي حاجة. في الفينش كمان في الشكل يديلك شكل نهائي جميل، شكل مرضي تكون انت راضي عنه. شايفين مثلا دي كانت حتة غويطة، وطبعا دي لسه هنرد عليها دلوقتي معجون. حتت مثلا زي كده تمام. فالحتت ديت لما بنرد عليها مرة تانية وبعد كده تتصنفر. حتة مثلا زي كده ده كان بز مثلا او عقدة خشب شلناها زي كده، دي برضه عقدة خشب تمام، بحيث ان انت تخلي حتة الخشب بتاعتك مش محتاجة اي حاجة. كمان التقفيل هنا هو طبعا الحلقة دي راكبة غلط، بس يلا بقى هنقول ايه هو، احنا بنشتغل على الوضع الموجود. المفروض فيه هنا ربع عمود ما يركبش الحلقة ديت. برضو كان فيه هنا عقدة كبيرة كمان، اخدت وش واتنين عشان خاطر في الاخر لما تتصنفر ما يبانش ليها اي اثر. هنا انا كده بغوطة حوالي سنتي ونص. برضو التقفيلات كلها زي ما انتم شايفين، دي الحتة اللي احنا كنا عملناها اهيت في اول الفيديو. برضو بتقفل هنا جنب الحيطة، ما تسيبش بينها وبين الحيطة فراغ تمام، لازم تقفل جنبها هنا. برضو قافلين على التيب اهوت. طبعا ده كله اتقفل مرة وهيرجع يتقفل تاني. تابعوا معانا وان شاء الله باذن الله هنكمل مع بعض. يا ابو شمس الله ينور.
انت مبسوط معانا؟ طب الحمد لله. الله ينور يا معلم. طبعا يا جدعان الحتت ديت ما بنحبش نربي فيها معجون، علشان خاطر بعد كده بيفصل ويبقى شكله مش كويس، فدايما بنجربه. والصنفرة طبعا بتجيبها هي زي ما انتم شايفين. طبعا السيلر ميدل ده صلابة، فلما بيتصنفر بيتظبط مع أجزاءه زي البوليستر زي هنا كده. الله ينور على المعلم. كمان وش بقى بعد كده تظبط الدنيا. تاني